السلام عليكم ومرحبا بكم معنا في الوصفة ديال اليوم اللي غادي تكون عبارة على كيكة بالتفاح او طارت او بون. اذا بالنسبة لهاد الكيكة ولا الوصفة ديال اليوم غادي تكون كتكون من واحد لاباط بريزي او العجين المرمل، وغادي نديرو معها واحد لا كريم من الداخل. اذا كنحتاجو جوج الكؤوس ونصف ديال الدقيق، واحد ملعقة او ملعقتين ديال الحليب على حساب الخليط، كنحتاجو 3 المعالق ديال سنيدة، شوية ديال الملح، بيضة، و3 ديال المعالق ديال الزبدة. هذه فيما يخص العجين ديالنا. فيما يخص الكريمه غادي نحتاجو كاس ديال الحليب مملوء، غادي نحتاجو ايضا واحد الساشي ديال الفاني، جوج ديال التفاحات كنضيفو عليهم بيضه، ثم جوج ملاعق ديال مايزينا، وإلا كانت لا كريم باتيسير نعوضوها بها ماشي مشكل. كنحتاجو ايضا جوج ملاعق ديال الزبده، جوج ملاعق ديال سكر سنيده. ودابا غادي ندوزو لتحضير العجين المرمل ديالنا. اذا كنحتاجو جوج الكؤوس او جوج كؤوس ونصف ديال الدقيق، كنبداو بهم كنوضعوهم في الاناء ديالنا، ثم كنضيفو عليهم السنيده والملح، ثم داك القطع ديال الزبده، ومن الاحسن نكونوا قطعناهم مربعات وتكون بارده. يلا جبدناها من الثلاجه ديالنا باش كتصدق لنا العجينه مزيانه. نديرو على شكل مربعات الا بغينا، ولا تكون هكا بارده جبناها من الثلاجه. وكنبداو نخلطوا العجين ديالنا غير بالاصابع، لان كما قلنا فهو عجين مرمل كما كتشوفوا بالاصابع. نحاولوا ما نقيسوش في الكف ديالنا باش ما تسخناش داك الزبده. اذا كنستمروا في دمج العناصر غير بالاصابع حتى كنحصلوا على واحد العجينه، على واحد الخليط مرمل. اذا بعد ما كنحصلوا على واحد الخليط ولا واحد العجين مرمل بالزبده وسنيده والدقيق، كنضيفوا البيضه ديالنا وكنستمروا في دمج هاد العناصر دائما غير بالاصابع ديالنا بهذا الشكل. بالطريقه ما كنستعملوش اليد كامله، غير الاصابع كما كتشوفوا. اذا كنستمروا في دمج العناصر ديالنا بالاصابع باش نحصلوا على عجين مرمل. كنزيدوا واحد القطره ديال الحليب ملعقه تقريبا، كنحصلوا على عجينه لينه. كنخليوها ترتاح في الثلاجه لمده 20 دقيقه حتى 30 دقيقه. اذا بعد ما كتبرد العجينه ديالنا مزيان، الا كنا مزروبين نقدروا نديروها في المجمد، كنلقوها مزيان بالدلاك وكنوضعوها في المول اللي غادي ندخلوه للفرن بهذه الطريقه، وكنتقبوها بالفرشات وكنوليو نرجعوها للثلاجه تبرد. اذا ملي كندخلوا العجينه ديالنا تبرد وترتاح واحد شويه، سواء كنديروها في المجمد ولا كنديروها في الثلاجه، كناخذوا التفاحتين ديالنا باش نوجدوا الكريمه، كنقطعوهم كنقشروهم مزيان، كنحيدوا لهم البذور والقشره الخارجيه، وكنقطعوهم على شكل مربعات كما كتلاحظوا في الفيديو بهذا الشكل. اذا كنحصلوا على هذا التفاح ديالنا على شكل مربعات كما لاحظتوا، وكناخذوا الخلاط الكهربائي باش نطحنوه. اذا كناخذوا هذا الخلاط الكهربائي غادي نوضعوا فيه المكونات ديالنا باش نحصلوا على الكريمه اللي غادي تجينا في الوسط ديال لا طارت او بون. كنبداو بالقطع ديال التفاح اللي قلنا على شكل مربعات، كنزيدوا الساشي ديال الفاني، كاس ديال الحليب، ثم بيضه، كنضيفوا عليها طبعا باقي المكونات.
الا الزبده اللي غادي نخليوها حتى الاخير. غادي نضيفو 2 الملاعق ديال مايزينا، ثم سنيده، وكنطحنوا جميع المكونات في الخلاط الكهربائي ديالنا. ودابا غادي ناخذ واحد الكاسرونه ديالنا وغادي نوضعوا فيها داك الخليط اللي حصلنا عليه. وبيان سور قلنا ما نديروش الزبده في هذه المرحله، كنوضعوه فوق نار مهيله فوق البوطه ديالنا وكنبداو نحركو. كنمزجو العناصر هي ديجا مزوجه، كنحركوها باش ما تلتصقش. كنستمروا في التحريك، ما خاصناش نهداو باش ما تلصقناش العناصر. ما نساوش ان فيها النشا، العافيه تكون مهيله باش ما تحرقناش. كما كتشوفوا كنحركو مزيان. ملي كنحسوا الكريمه ديالنا بدات كتعقد شي شويه، كنضيفوا المكون الاخير اللي هو 2 ملاعق ديال الزبده. وبيان سور ما كنهداوش من التحريك، كنبقاو دائما كنحركوه بالخلاط اليدوي ديالنا. وإلا طاحوا لنا شي عظيمات ديال التفاح تما ولا يمكننا نحيدوهم بالملعقه. كما كتلاحظوا انا راه دازوا لي تما شي عظيمات، غادي نحيدهم. اذا كنستمروا في التحريك حتى كنحصلوا على واحد الكريمه شويه بدات كتشد راسها، بدات كتعقد، بدات كتقال شي شويه. وما خصناش نوجدوا هاد الكريمه حتى تبرد العجينه ديالنا، حيت هي غادي تقصح وتضيع. يعني غير كنوجدوها كنخويوها سخونه على العجينه ديالنا. ثم كنجبدوا العجينه ديالنا من الثلاجه وكنخويو فيها هاد الخليط او هاد الكريمه. قلنا كنخليوها كتعقد مزيان فوق البوطه، ولكن ما خصناش نديروها ونخليوها حيت غادي نجمد وتضيع. اون فوا كتصاوب كنجبدوا العجينه ديالنا وكنخويوها في الوسط وكنبداو كنقادوها على هذا الشكل. ثم كناخذوا واحد التفاحه اولا تفاحتين صغار، كنقشروهم وكنقيوهم وكنقطعوهم على هذا الشكل شرائح كما كتلاحظوا، وكنبداو كنستفوهم بهذه الطريقه فوق الكريمه ديالنا. كنستفوهم كما كتشوفوا شريحه حدا شريحه، وحده حدا وحده. كندوروا المول حتى كنعمروا لاطارت ديالنا كامله بالتفاح بهذا الشكل. كتجينا على هذا الشكل بعد ما كنستفوا التفاح كما كتشوفوا. ثم كناخذ واحد شويه ديال سكر سنيده كندردروه من الفوق على التفاح بهذه الطريقه. كندردروه من الفوق ونزينوه ايضا بشويه ديال القرفه بالنسبه اللي كيبغيها. هي كتعطي مذاق زوين. كما كنعرفوا القرفه كتوالم مع المذاق ديال التفاح وكتعطي حتى الشكل زوين لهاد لاطارت او بوم ديالنا. وبالنسبه اللي ما كيعجبوش المذاق ديالها يمكن له يستغنى عليها، يدير فقط شويه ديال سكر سنيده من الفوق. كندردروه هكا كنرشوه كما كتشوفوا بهذا الشكل. ثم كندخلوها للفرن على درجه 180، كنشعلوه من الاسفل ثم الاعلى. واخيرا بعد ما قلنا كنشعلوا الفرن من الاسفل كطيب، ثم كنشعلوه من الاعلى باش كتحمر لنا التفاح ديالنا. كما كتلاحظوا هذا هو الشكل النهائي ديال لاطارت او بوم. كتجي فيه واحد الكريمه هائله من داخل، مذاق رائع. وداك التفاح حتى هو كيذوب كيجي معسل وزوين. كنتمنى الوصفه ديال اليوم تكون نالت الاعجاب ديالكم. كنتمنى تجربوها، هي سهله وسريعه التحضير، ما كتاخذش وقت بزاف حتى المجهود ماشي كبير. والى اللقاء في وصفه قادمه ان شاء الله. كما العاده كنتمنى دعموا لاشين ديالنا بالابونمون ديالكم معنا. الى اللقاء في وصفه
وصفة قادمة إن شاء الله في فيديو قادم.